أنا أقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول البدع بيننا وبينكم الجنائز. أحسن الله إليكم. يقول السائل: يثير بعض منكري الصفات بعض الشبه حول صفة العلو، ومنها: لا يجوز السؤال عن الله بأين، لأن أين يسأل بها عن المكان، فما صحة هذا؟ يعني الرسول والعياذ بالله، الرسول حينما قال للجارية أين الله يكون الرسول ضال؟ نسأل الله العافية. الرسول قال لها أين الله؟ قالت في السماء. قال اعتقها فإنها مؤمنة. فيكون الرسول إذن مخطئ إنه سأل قال أين الله. الله في السماء سبحانه في جهة العلو، مستو على العرش كما أخبر بذلك. نعم. أنت لا جحدت المكان، أنت لا جحدت المكان تخطي الرسول صلى الله عليه وسلم على حسب عقيدة كنت. نسأل الله العافية. أين هذا الضلال؟ نعم. الله جل وعلا قال آمنتم من في السماء، يعني نفسه، فالله في السماء سبحانه في العلو فوق سماواته مستو على عرشه. أين يكون مختلط بالعالم؟ هذا كفر. اللي يرى أن الله حال في العالم ومختلط بالعالم هذا كافر والعياذ بالله، لأنه لم ينزه الله عن الاختلاط بالناس ولم ينزه الله عن المواضع القذرة والكنف والحمامات. يقول الله في كل مكان. نسأل الله العافية. نعم. إذا ما قالني ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.